يا رسول الله يا سيدي يلا يا شيخ يا زايد اللي هنا يا اخوان السيد انا اكلمك وتكبر اقطع صلاه قاعدة ولا؟ تحرك يا شيخ هذا بشكل يلا يا زايد يلا يا زايد تحرك خلي التصوير خلي التصوير يلا يا شيخ يلا يا شيخ يلا يا زايد باي لازم كانوا مسلمين جداد باي اخي اخي